السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرحبا بجميع متابعينا. أول أسبوع موفق إن شاء الله الأمة الإسلامية والعربية. إن شاء الله يا ربي نشوفوا انتصار عن قريب أهلنا في غزة. به شباب، رجعنا لكم اليوم إن شاء الله بشرح جديد على أجهزة الألفاسات. كيف ما تراو، bon أنا عندي 3 أيام اللي جبتهم، بخلت باش نعمل عليهم شرح. به كيف ما تراو زاد الفاسات هذا زوز اجهزة، زوز موديلات هذوما هبطوا عندهم presque 3 ايام. ان شاء الله باش يكون اليوم شرحنا الاولاني على الجهاز هذا الفاسات. كيف ما تراو 11 type. الجهاز هذا شنيا فيه، شنيا عليه، شنيا جديد فيه؟ تقريبا شبيه الجهاز، الجهاز هذا شبيه الجهاز سامسات 15 20. bon هذا باش تلقى فيه MMTV، وهذا باش تلقى فيه النوفا، وباش تلقى فيه سينفليكس وريتشير، حاجة كيما هكا، ريتشير ولا المهم ال sharing نتاعو تعب، لا علاقة، ما ننصحكش بيه ك sharing، ما ننصحكش بيه. كان باش تحب تاخذ هذا على اساس ال sharing ما ننصحكش بيه. هذا زاد كيف كيف على اساس ال sharing زاد ما ننصحكش بيه. امور IP باش تلقى فيه ال IP الادنى مستوى يعني تاع ال IP. وهو واحد باش يحكي الحق راه شباب، سامحوني كان يعني علاش نعمل في فيديو وهو هكا ادنى المستوى هذا نتاع ال gamme اللي يحب ياخذ اقل سوم، اقل سوم. باهي، نفوتوها المرحلة هذه، نشوفوا الجهاز نتاعنا. علاش حكيت؟ باش نبدو واضحين، شركة الألفاسات presque نفس الأجهزة، واضح نفس الأجهزة. باهي، الجهاز كيف ما تراو فيه هذا سامسات، هاو كيفاش يجي، واضحين. هذا الجهاز الفاسات هاو كيفاش يجي، نحطهم مع بعضهم هكا. باهي، الفوقاني الفاسات واللي تحت منه سامسات، يعني لا فرق بينهما، نفس الجهاز. تفرق في ال design نتاع الجهاز، تفرق في العلبة نتاع الجهاز، يعني كهو لا أكثر ولا أقل. هذايا السامسات نحطوه في باكويل هنا، هذايا الألفاسات. شنو يجي معاه؟ يجي معاه câble HD، câble RCA، commande، transfo نتاعو. باهي، باش نمشي طول ما نحاول نختصر، نحب نخلي شرح ان شاء الله مستقبلا لل abonnement ات. باهي، جو نحطو ننستالو الجهاز مع التلفاز. ما تنساش تعمل اشتراك على ال chaîne يوتيوب كما تراو هاك ال chaîne يوتيوب MHS 2023. هذه قناة اختصاص شروحات تحديثات جميع الأجهزة وبيع تركيب parabole جميع. باهي، مرحبا بكم الناس الكل. حليت الفيديوهات بالذمة باش تراو اللي هو فيها فيديوهات يعني، ومرحبا بالناس الكل. باهي، نتقابلوا ان شاء الله، نكملوا نوروك كيفاش تعمل تحديث و les chaînes. شباب تو ما حطينا الجهاز مع التلفاز، نستنوا شوي يتحل معانا الجهاز. كيف ما تراو نحطوا التلفاز، نستنوا شوية. به juste توضيح، هو comme quoi يجي فيه يعني liste des chaînes، liste des chaînes تجي من تركيا. حاضر، كيف ما تراو هذايا ال commande نتاع الالفاسات، الجهاز الفاسات نفسها نفس ال commande نتاع السام. كيف ما تراو هاكا، يعني نفس ال commande، نفس الواحد، يعني ما عندكش مشكلة في ال commande. به انا هذوما زوز شنو نلغاهم باش نخدم عليهم ال commande هاكا سامسات 5100 HD mini، واضح هاكا نفسها ونفس كل شيء. هذوما باش نرجعهم لعلبتهم وتوا باش نستعملوا الواحد. نمشوا نشوفوا الجهاز نتاعنا، هاو اللوجو اللي يجي مع الجهاز. هذا ال différence بينه وبين 15 20. به نجو ال downloader تي نهبطوا لهنا باش نشوفوا احنا ال version 1 فاصل software 16.54. نمشوا احنا لل version، نعدوا من ال USB، OK، نمشوا للتحديثات، نهبطوا ويني الفا الفا الفا. الفا، نهبطو هوبا، OK 54، هو 54، توا 55. نعدلوا له التحديث الاخراني. ال liste des chaînes شباب نفسها، نفس ال liste des chaînes نتاع 15 20. واللي يحب عليها ال liste des chaînes يجيني يبعث لي message على الواتساب 58 012 892 ولا على التليجرام، groupe نا على التليجرام. ومرحبا بالناس الكل، وما تنسوش partage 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 مع صحابك اذا يعجبوا ال récepteur ك gamme هذه تعجبوا. hop، نمشوا تو نهبطوا liste des chaînes. OK، كيف ما حكينا، هاو كان سامسات 15 20. OK، ما عنديش مشكلة، تخرج معاي liste des chaînes حاضرة، امورها واضحة، ما عنديش قلق بال version الاخرانية. انا ديما بطبيعتي نحاول ديما واحد وقت الفراغ نتاعو يتلهى بال liste des chaînes نتاعو. كيف ما تراو هاو كل شيء مريقل. مرحبا بالناس الكل. بالنسبة لهذا الجهاز إذا كتب لنا ربي عمرنا نعملوا له إن شاء الله فيديو كيفاش نجم نتفاعل الاشتراكات اللي فيه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالناس الكل.